وتولنا في من توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت. إنه لا يعز من عاديت، ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما بقيتنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك، لا إله إلا أنت سبحانك، إنا كنا من الظالمين، إنا كنا من الظالمين. وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، يا منان بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا. نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بذنوبنا، فاغفر لنا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم ولا تجعل حظنا من صيامنا الجوع والعطش، ولا من قيامنا التعب والسهر. اللهم واجعلنا في رمضان من المقبولين، ولا تجعلنا فيه من المردودين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف المرضى، اللهم وأقمهم بالعافية، واجعل ما أصابهم تكفيرا لهم، واجعل ما أصابهم تكفيرا لهم يا أرحم الراحمين. اللهم وقر أعين أهلهم بشفائهم، اللهم وقر أعين أهلهم بشفائهم يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر كسر قلوبهم، اللهم اجبر كسر قلوبهم في مرضاهم. اللهم واجبر كسر قلوبنا، وارحم ضعفنا، فإنك قلت وقولك الحق، وخلق الإنسان ضعيفا، فارحم ضعفنا وضعف المسلمين يا رب العالمين.
اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه تحت الجنادل والتراب وحدنا. ربنا يا سميع الدعاء أنخنا مطايانا ببابك فلا تردنا عن جنابك. اللهم ولا ترد أيدينا خائبة. اللهم وتقبل دعاءنا واغفر لنا ذنوبنا وتب علينا يا ربنا إنك أنت السميع العليم. اللهم وآتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك بمعافاتك من عقوبتك بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.